السلام عليكم بنات، واش راكم؟ لاباس؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير، بصحة وجيده. اليوم ان شاء الله ندير لكم la crème منزلي وصحي، غير بالمشمش، غير بالفواكه، ثلاثة مكونات. شوفوا واش عندي. عندي مشماش كنت قطعته، غسلته bien sûr bien وقطعته، درت له في ال congélateur، مازالو في الفريغو، ها مازالو جامد. ندير قصع بر غير شوية هاك ديروا، خلاص ما تتقيدوش، ما تكون quantité كبيرة ما يهمش. ان شاء الله ترحى هنايا. تقدروا ديروا fraise، ديروا العنب، واش عندكم ديروا العنب، bien sûr نحولوا العظم. وعندي هنا كاس شونتيي، عندي هنا نفس الكمية تاع الحليب، ومن ماذا بكم يكون بارد، واذا كان شوية معليش، parce que الفواكه تاعنا راهي جامدة تجي سوا سوا. بسم الله ان شاء الله. هنا ما نخرجوا شوية على البكري parce que راه جامد بزاف، خاف ما يتواسلناش. استنى هذا فيه. لا نديرو في ال première، غنديرو في ال deuxième. ولا شتيه يطرش هنايا، شتيه يخرج، ديرو في الاول. البنات ذقت جاني شوية خصو السكر، انا ندير السكر. ها هربت لي شوية هادي puisque المشماش كاين اللي حلو واللي ما يحبوش بزاف حلو، يحبو naturel خليه normal. كاين اللي يديرلو حبايه، تقدر يديرلو حبايه تاع المشماش، تاع المشماش bien sûr. شوفي هذا شوية. بسم الله. نديرها في بلاصة. شوف غنديروها في الثلاجة ولا في الفريغو كاس سوايع، تقدري تخليها ليلة كاملة تبات. هذا كي تجمد نوريها لكم. تقدري ديري fraise، تقدري ديري تفاح، انتي واش تحبي، حاجة صحية تاع ايس كريم ولا la crème بالفواكه وفي دارك وصنع يديك الجميلتين. تحبي ما تخرجيش، ما كاش شكون يشري لك، ولا عندك شي فاكهة غسليها مليح، قطعيها ديريها في الفريكو، ومن بعد ديريها في ال hachoir شوية crème chantilly وشوية واسمو سكر، زوج مغارف، parce que كل فاكهة وكيفها البنات. كاين فاكهة اللي تكون حلوة بزاف ما نديرولاش بزاف السكر، الملعقه تقدري ما ديريش، حتى ما تقدري ما ديريش. وكاين اللي تجي شغل قارصه شوية مازال ما طابتش مليح، ولا ديريها حتى 3 ملاعق سكر، انتي على حسب الكمية، دائما عبريها هكذا هكذا هكذا. و crème chantilly ماذا بكم تعمروها، زدت ملعقة parce que علاه crème chantilly كل واحد كيفاش يخدمها، كاين نوعية المليحه وكاين نوعية ماشي شابه. ها هي البنات بعد ما جمدت ليه، ها هي النتيجة تاعها. ها شوفوا شيها قدامكم. ايس كريم نزيد la crème كيما نقولوا، la crème تاع المشمش. دقيقة وكنا ما شاء الله يا بنات. وهنا رانا لحقنا نهاية الفيديو. سهلة يا بنات، شوفي غير 3 مكونات، مشماش. Crème chantilly والحليب تحبي ما ديريش ما ديريش، بصح ديري نص كاس ولا ديري 4 ملاعق كبار. اذا كانت قارصه زيدي لها السكر، اذا ما كانتش الفاكهة حلوة ما كان تزيدي لها. كاين اللي بزاف اللي ما يحبوش حاجة حلوة. صحتكم.